10/11، إدلب بلدة الهبيط، قذيفة شلكة من الجيش الأسدي على المنازل. هاي إصلاحاتك يا بشار. ايش اسمك يا عمو؟ بلال. بلال، شلون انصبت انت يا عمو؟ ضربوا علينا قاذف على البيت. على البيت. مين ضرب عليك؟ جيش الأسد. جيش الأسد، عصابات الأسد.